علاه انا خويا حقد عليا في ميزكم نتوما في جرة الاخرى، parce que الاخرى دارتها كحلة. كي وليت نكبر وليت نتشبه لها، ولا يقول لهم ما تقابلنيش. imaginez بويا وما عاقلين ما يقدوا لهمش، لا غالب غبنوهم، تقول ماشي ولادهم. واه كلشي خلصته انا. نقول لكم شعري علاه قطعته وما قادش نطوله، parce que نهار اللي قصت روحي من cinquième étage شعري قاعد تعمر بالدم. يقضبوا المقراج، مقراج اللي يديروا فيه الماء، يحموه بالماء، ودايرين لي راسي عند ال fauteuil، يكبوا في المحامي، الدم ما بغاش يطير، قطعوا لي شعري. من ذاك العام كون يطول شعري غير من لهنا، نتخايل وجهي كي كان بكري، طيح لي ال moral ما نوليش غاية. ها علاه يا اللي عايرتوني سوسو يا القوينه، يا اللي عايرتوني روحي يا شوارب بالكلبه ولا شوارب بالحلوف، يا اللي عايرتوني. ها l'histoire تاعي انا علاه ندير هاد الصوالح. شتو علاه دخلت نخدم l'esthétique؟ باش نداوي الناس ونداوي روحي من الداخل. انا ما لقيتش لي داواني، ما لقيتش لي شرا لي دوا، ما لقيتش لي جاب لي حتى pommade تاع cicatrice. لقيت امها دير صباحها في الحسل وتقرا القران وتفوت على وجهي باش ريحت. وسبحان الله، لا درتي لي esthétique خرجتي تشبهي لي. الله اكبر الحق يا ربي. يا سيدي عندك الدراهم تدخلي، وانايا عندي عام برك ملي وليت نطيح في تيك توك وكاع. ما قبل انا ما كنتش ندير هاد الصوالح، كنت ناس ملاح ما نقول لا كلام لا والو. سماك شغل عندي غير عام اللي طبيعي خسروا، parce que علاه تهجد صرا لي مشاكل تسحور وكاع تبرهجت. قلت كاع بكت يا هكا تقول ها ولا اختي ربك انا وياك لوزه وانقسمت ما كاع تكرهيني. علاه شد عليا الحقد؟ علاه مالكي هبلتي؟ ها الشكامه تاوعك على بالي راكي داخله faux compte. ما غاديش نهضر كلشي بصح براس ما، واقسم بالله ما تصرا فيها حاجة اللي درتوه فيا في 10 سنين درتها لكم في دقيقة. شوفوا سبحان الله، وليت انا معروفة ويعرفوني الناس. نهار اللي قصت روحي l'équipe خويا قال لهم شح الزين اللي كانت تبيها به راح لها. خويا الصغير مسكين طاح اجون رفدني، قلع لي وجهي من pilier، طلعني وداني السبيطار. وهنا ما غاديش نزيد نقول كلمة. الصوالح الاخرين وماصر ها الصرف هذاك الصرف اللي صرفتوه وعطيتوهني باش تبان quantité كبيرة تاع دراهم، ماصر و ta copine beaucoup de choses. ما غاديش نهضر على هاد الصوالح، ما غاديش نهضر على كي قالوا لك راها جاية قلت لهم نديروا لها شكاره كوكايين من المطار يدوها الحبس. بغيتو تمنعوا عليا حتى الجزائر كي كنت جاية من مصر صغيرة ما قديتش الغربة. قلت لهم عيطوا لي قولوا لي امك ماتت الا غنجي ندخل البلاد. هذه هي سوسو جواتكا اللي كنتو تعايروها. انتي تلحقي هذيك. ومازال.